السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيت لكم بوصفات، يعني غنهضر لكم على وصفات السكر ديال بومزوي، الحسه الصحراويه، على الزبدة ديال الكاوكاو. بالنسبة للحسه الصحراوية درنا واحد الحسه الصحراوية اللي هي جديده، طريقه جديده، يعني كتعطي واحد الفعاله، ماشي كتسناي شهر او شهرين، راه دغيا كتعطيك نتيجة ما شاء الله. يعني الطريقة ديال الحسه الصحراوية اللي كنصاوبوا دابا كنصاوبوها ماشي كتكون بواطه عامره، كتكون غير على هاد الطريقة هادي، كتصيفطي غير قد هكا 100 درهم. والاساس ديال الحسه الصحراوية هو هاد القريعه هادي، يعني كتاخدي واحد الفورمة اللي بغيتي انت في سيمانه او 15 يوم، ما كاملاش سيمانه كتعطيك نتيجة. بالنسبة للحسه الصحراوية راه كنصيفطوها، وغنخلي لكم النمرة ديال التليفون، كنصيفطوا لجميع المدن كنصيفطوا ليهم. وبالنسبة للنمره ديال التليفون راه غادي نخليها لكم، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا راني نصيفط لها فين ما كانت، كتوصلها على 24 ساعة. اللي عنده بومزوي، يعني البنات كياكلوا ما كيغلاضوش، يعني علاش ما كيغلاضوش؟ يكون عندهم بومزوي، يعني كتعياي ما تاخدي في السيرويات في الكينات في الوصفات، يعني ما كتغلاضيش. يعني جبت لكم الدواء ديال بومزوي، راني كنصيفطو لجميع المدن، كنصيفطو كيوصل على 24 ساعة. خلاص نمره التليفون ديالي راه هي كاينه عندي في la chaîne. بالنسبة للدواء ديال بومزوي يمكن لك تاخديها اختي مع الزبدة ديال الكاوكاو، وإلا ما عندكش الزبدة ديال الكاوكاو يمكن لك تاخديه حتى مع العسل، وهو كيمشي مع الزبدة ديال الكاوكاو، ما كيبقاش بومزوي. دوزي سيمانه جوج سيمانات صافي بومزوي ما بقاش. بالنسبة للاعشاب ديالو شي شوية غاليين، ماشي داكشي اللي كتعرفي النافع وزريعه القزبور وداكشي هذيك، لا، هذه وصفه جديدة ديال بومزوي. هاد السيدة هادي اللي عطاتني هاد الوصفة ديال بومزوي راه هي كتبيعها وكتخدم بيها، يعني دقه بطلة البومزوي. اللي بغاها يتواصل معايا نصيفطها له فين ما كان.